ألبرت أينشتاين تنبأ وحذر من صنعها، والرئيس الأمريكي تجاهله واتخذ القرار. مشروع مانهاتن، القنبلة النووية، كلفت اليابان شعبها وأرعبت مبتكرها. إنذار بفناء البشرية من على وجه كوكب الأرض. هكذا عبرت ساعة يوم القيامة، الساعة التي بدأت من على بعد 7 دقائق فقط من ساعة الصفر. واليوم باتت النهاية وشيكة أكثر من أي وقت. 100 ثانية لا غير تفصلنا عن عتبة الموت. فما هي ساعة يوم القيامة؟ وهل اقتربت حقا نهاية الجنس البشري؟ هذا ما سنتابعه في بقية أحداث هذا الفيديو، لكن قبل كل شيء ندعوك إلى الاشتراك في القناة دعما منك للمحتوى الذي نقدمه لك. عودة إلى الأصول. بدأت الحكاية مع أحداث الحرب العالمية الثانية، عندما بعث العالمان ألبرت أينشتاين وليود سيلارد برسالة إلى الرئيس الأمريكي فرانكلين ديلانو روزفلت، حذره فيها بالعواقب الوخيمة للسلاح النووي الذي فاجأ العلماء بمدى تطوره وهول قوته. لكن ومع رفض الرئيس فرانكلين للتحذيرات، خاصة وأن الحال حال حرب عالمية، أدت الرسالة إلى تكوين تعاون علمي وعسكري وصناعي عرف بمشروع مانهاتن، الذي ابتكر قنبلة نووية أقوى حتى مما كان يتخيلها أينشتاين، حيث أن هذه القنبلة قادرة على نسف حضارة بأكملها. فهي نفس القنبلة التي قصفت بها أمريكا اليابان وأرغمتها على الاستسلام عام 1945. وعقب تلك الأحداث أسست مجموعة علماء منشقة عن مشروع مانهاتن نشرة علماء الذرة في شيكاغو، التي تحولت إلى مجلة بعد عامين من إصدارها، بهدف إشراك أكبر عدد ممكن من القراء، خاصة أن الهدف المرجو من تلك النشرة كان التأثير على النظام النووي العالمي للحد من التسلح النووي. ومع تلك الخطوة قررت المجموعة عام 1947 تكليف الفنانة مارتلين لانغستور بتصميم الساعة التي عرفت فيما بعد باسم ساعة يوم القيامة، والتي تم ضبطها أيضا على بعد 7 دقائق فقط من منتصف الليل. ساعة الصفر. على مدار 75 سنة منذ تأسيسها إلى يومنا هذا، كان الهدف من ساعة يوم القيامة تحذير العالم بمدى قرب فناء الجنس البشري ومدى استجابته للخطر. واعتمدت الساعة في تحديد ذلك على عدة عوامل، كمدى تطور وانتشار الأسلحة النووية والانهيار البيئي والتغير المناخي. ونظرا لذلك فقد تنبأ عالم الكونيات والفلك البريطاني مارتن ريس بقرب نهاية الكوكب، قائلا: أعتقد أن احتمالات بقاء حضارتنا الحالية على قيد الحياة حتى نهاية القرن الحالي لا تتجاوز 50%. وطوال هذه العقود ومنذ تفعيل الساعة تحركت عقارب الساعة ذهابا وإيابا مثل ما يبين هذا الرسم البياني، حيث ردا على اختبار الاتحاد السوفيتي لأولى أسلحته النووية عام 1949 تحركت الساعة لتشير إلى 3 دقائق قبل منتصف الليل. ثم في ظل أزمة الحرب الباردة فجرت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي أول الأسلحة النووية الحرارية عام 1953، لتبلغ بذلك الساعة أقرب توقيت لها في القرن العشرين بواقع دقيقتين فقط. ومنذ ذلك الوقت كان أقصى تراجع عرفته عقارب الساعة 17 دقيقة حينما تفكك الاتحاد السوفيتي، إلا أنه ومع استمرار التهديدات التي عرفها كوكب الأرض خلال هذه السنين، فقد حطمت الساعة خلال هذه السنة رقمها القياسي السابق، وصارت على بعد 100 ثانية فقط عن ساعة الصفر، ما حدا بمجموعة مجلة علماء الذرة القائمين على الساعة إلى التعبير عن مخاوفهم من الوضع الراهن، مؤكدين على أن البشرية عالقة في لحظة محفوفة بالمخاطر، لحظة لا تجلب الاستقرار ولا الأمن. فيما أعلنت رئيسة المجلة راشيل برونسون خلال الكشف المباشر عن ساعة القيامة
أن ساعة يوم القيامة تنذر بأننا على حافة الموت، وأنها تذكرنا بحجم العمل المطلوب لضمان كوكب أكثر أمانا. فهل تؤمن بصحة توقعات ساعة يوم القيامة؟ أخبرنا بذلك في قسم التعليقات بعد أن تشترك بالقناة.